سلام، صحة رمضانكم، صحة فطوركم، مرحبا بكم toujours في قناتكم shopping من دارك. اليوم تحويستنا في زرالدة في محل ملابس للأطفال. نتمنى لكم فرجة ممتعة، ما تنسوناش بالدعم والاشتراك. إذا عجبتكم السلعة وحبيتوا تتواصلوا مع صاحب المحل ما عليكم إلا تروحوا إلى صندوق الوصف، كاين رقم الهاتف وعنوان المحل. السلام عليكم، مرحبا بكم في المحل تاعكم نينيوس زرالدة الجزائر. ان شاء الله تكونوا بخير. C'est des robes fillettes en broderie anglaise. Alors فيهم le vert هذاك اللي راهو يبان، وفيهم هاد le rose، هاد le rose. Alors elles sont faites en coton, broderie anglaise في القماش تاعهم هنا لتحت، وفي le torse عندهم la fleur هادي، la ceinture في le dos ب les boutons، وفيهم la doublure حتى لتحت en coton. هادوما l'âge ديالهم حد 2 3 ans 5 ans، عامين 3 5، يديروا 250 الف، 250 الف. Donc كاين هاد le rose وكاين هاد le vert. Voilà. كاين هاد les ensembles fillettes avec les jupes en tulle très jolies. هادوما عندهم هنايا les paillettes، عندهم هاد la découpe à la mode. Donc le t-shirt قطينه و la jupe en tulle فيها deux de tulle، هذا وال deuxième لي من تحت، و la doublure منا en coton لتحت لداخل. Alors هادي la jupe تاعها avec l'élastique منا. L'âge ديالهم قعدت لنا غير هادي 4 ans، وفي الغوج 3 ans، les deux dernières اللي قعدوا في الغوج 3 ans. Donc 3 et 4 ans، 3 سنين 4 سنين. Le prix ديالهم 160000، 160000. Très bon prix ما شاء الله، 160000. عندنا هاد les petites robes حلوين بزاف، هادو تاع الصيوفي تاع كل يوم، القماش تاعهم قطينه بارده، فيهم les petits boutons à pression منا من اللور. عندنا donc قعدوا في le rouge، وهذه la couleur قعدت وحده برك في ال jaune gris. Donc l'âge تاعهم de 5 ans، عامين حتى ل5 سنين. عندنا هاد les ensembles هادو très beaux ensembles تاع العيد. هادو ما ب les panta-chevilles، c'est un pantalon يجي حتى la cheville. كيفاش يجي le pantalon élastique bien sûr، وهذا c'est une pièce، يبان بلي deux pièces mais en fait c'est une pièce. عنده la chemise لهنايا، عنده هذيك la découpe هكذا à la mode ب les boutons منا يتحل، و la ceinture بال cordon. هدايا l'âge تاعو قعدوا زوج حبات، قعدوا les deux dernières. Voilà. Donc هادي l'âge 6 تاع 6 سنين، وهديه 7 7، 6 سنين و 7 سنين. Donc le pantalon c'est un panta-cheville في ال beige، très beau. Le prix تاعو 330000، 330000. عندنا هاد les robes تاني، هادو مشاو vraiment magnifiques. قعدنا وحده في le gris، donc l'âge de 4 ans، وحده في ال rose l'âge de 4 ans، وهذه في ال rose bonbon، rose foncé pardon، تاني 4 سنين. Les seules robes اللي قعدوا في l'âge تاع 4 سنين. Le prix تاعهم 150000. فيهم هاد le petit sac، c'est des robes تاع القطينه en t-shirt. هاولي كيفاش يجيو من اللور، évasé شويه، très joli. هادو vraiment présentables كي تخرج بهم طفلات تدوها معاكم ما شاء الله. عندنا هاد les ensembles هادو فيهم donc le haut تاعهم هكذا فيه هاد la guipure لهنايا، عندهم les manches هكا طايحين، ça fait très joli pour les petites filles. والقماش تاعهم il est doux، قطينه تاع الصيوفي ما تخافوش. ومعاها le short، le short متحوف، il est simple وشباب متحوف. Donc قعدونا les deux dernières فيهم، هادي وحده في الغوج وحده في le bleu. L'âge تاع عامين في le bleu، وهادي l'âge تاع 5 6. 5 سنين، 6 سنين في le rouge. هادي عامين، تبان كبيرة، هادي عامين. Oui, 2 ans, donc 2 ans et 6 ans. Le prix تاعهم هادو 190 000. عندنا هاد les ensembles magnifiques، هادو تاني ils ont eu beaucoup de succès. هادو عجبو بزاف الناس الشابين. الحق القطينه تاعهم، القماش تاعهم قطينه حنينه. عندهم من اللور هكذايا ب la fermeture à glissière، وعندهم هاد le nœud papillon، وهاو le short تاعو كيفاش يجي هكذا فرفوري شباب، قماش خفيف، عنده هاد la petite décoration ب les strass، ويتربط لهنايا. ها ما شاء الله، كاين في ال rose وكاين في le jaune. هاو كيفاش يجي في le jaune. Alors قعدوا لنا هادوما l'âge تاع 4 سنين يروحوا c'est هادوما 2 5. من 4 سنين حتى ل5 سنين هادو فيهم. Le prix تاعهم 290. 290 الف، 290 الف. كاين هاد les robes ثاني. هاد les robes donc كاين في ال blanc، في ال blanc cassé و abricot. هادو قماش تاع القطينه من الفوق، ومن التحت c'est du tulle، du tulle فيه les paillettes، il est travaillé، وعنده la doublure تاعو en t-shirt من التحت. هادو يلبسوا كاين l'âge تاعهم هادو ما 4 7، من 4 سنين حتى 7 من سنين. 4 سنين حتى ل7 سنين. Donc les couleurs اللي كاينين، كاين في le blanc و l'abricot، le blanc مع l'abricot. قلنا من 4 سنين حتى ل7 سنين، 4 سنين حتى ل7 سنين. كاين هاد les robes اللي فيهم le châle هنايا. هادو فيهم deux couleurs، فيهم le rose bonbon و l'abricot. هادو قعدوا قعدوا 3، من 3 حتى ل 7. من 3 حتى ل 7. Le prix تاعهم 100,000، 110,000، 110,000 le prix، 110,000. عندنا هاد les ensembles تانيك، هادو très jolis للعيد aussi، يقدروا يجوزوا للعيد، c'est beau للصيف، الخرجات. Alors هادو c'est un t-shirt طويل شويه، فيه de la dentelle هنايا، حنينه طرية pour le corps، وفيه le short هدايا en jean، فيه les paillettes وفيه les perles. Alors l'âge تاعو من 5 8. من 5 سنين حتى ل8 سنين. فيه deux couleurs، فيه هاد le gris بال beige وفيه le marron بال beige. Le prix تاعهم 310000، le prix 3 3100 دينار، 310000. عندنا هاد les petits ensembles هادو تاع خرجه، شابين بزاف هادوما. فيهم un cycliste من اللور، pardon، ماشي cycliste هذايا، c'est un fuseau، fuseau حتى la cheville. فيه le t-shirt هدايا ب les strass لهنا، فيه هاد la décoration هنايا ب les cordons. هاوليك le fuseau تاعو كيفاش يجي. هذا يلبس ما هذا قاعد حبه، قاعد 6 سنين، وهذا قاعد 5. في هاد la couleur قعدت غير هادي، 2000 دينار، donc 200,000، 6 ans. وفي هاد le rose 5 سنين. خلاص هادو ما كاينش ليا، si كاينين وقيلا منهم، c'est un autre modèle. كاين هاد le modèle فيه le signe لهنايا، le short تاعو c'est un cycliste، كاولي كيفاش يجي، il est dessiné. هدايا le prix تاعو 140,000، 140,000. وعندنا فيه هاد le modèle، l'âge ديالو هذا 6 7. هادو يبداو من 5 حتى 8. من 5 سنين حتى ل8 سنين. كاين هاد le modèle اللي عنده لهنايا عقده هكذايا، فيه les strass من هنايا. هدايا فيه les couleurs، alors فيه le rose وفيه le saumon. Le short ديالو هاو كيفاش يجي، في les côtés عنده les paillettes منا ومنا. L'âge تاعو يلبس ما 5 8. 5 سنين حتى 8 سنين. Le prix 140,000 تاني، هذا 140,000. وهذا un autre modèle، هذا تاني 140,000، c'est le motif qui est différent، وعنده لهنا في la manche هاد la décoration. و le short ديالو هاو كيفاش يجي. C'est un cycliste، عنده un cycliste quand même طويل شويه، عنده هكذا في les côtés les strass منا ومنا. Le prix 140,000. عندنا هاد la robe fillette، انا قعدت لنا غير في le bleu. هادي l'âge de من عامين حتى 5. 5 سنين، من عامين حتى 3. Donc 3 و4. 2، 3 et 4، عامين، 3 سنين، 4 سنين. هادو les dernières اللي قعدوا لنا. Alors هادو elles sont vraiment très légères، شابين، فيهم donc des doublures لهنا باش تكون la robe bouffante. 1، 2 et la jupe c'est la troisième. هاي كيفاش تجي من اللور. شابين بزاف هادو، مشاو vraiment بزاف. Le prix تاعهم 320,000، 320,000. Donc فيهم هاد les petites robes تاع كل يوم، هادو تاع كل يوم يديروا 90,000. Sont vraiment jolies، 90,000 pour tous les jours، Minnie Mouse. فيهم l'âge من 3 3 حتى ل 7 ans. حتى ل 5 ans، non، فيهم حتى ل 8 سنين هادو. 7، 7. هادي par exemple c'est une 7 ans. هذا confirmé les l'âge. Deux. فيهم خاطش les modèles واحد اخرين تاع les dessins، je pense يلبسوا حتى ل 7، 7. 7 سنين. كاين هاد les robes، très belles robes هادوما، elles font vraiment habillé classe، شابين بزاف portées هادو. C'est des robes tablier coupées هنايا au niveau de la taille، عندهم le cordon لهنا ب les boutons حتى لهنايا. Donc هادوما عندنا في ال jaune وفي ال rose. L'âge تاعهم من هادوما 7 حتى ل 11. 7 سنين حتى ل 11 سنه. Donc كاين le rose et le jaune. Le prix تاعهم 220,000. Le tissu il est vraiment très très doux. 220,000. Donc l'âge قلنا من 7 ل 10، 11. 5 ماشي 7. لا لا، هادي 6، هادي 8، 9. وهادي من 7، donc من 7 سنين حتى 11 سنه. 11 سنه. كاين donc le jaune et le rose، le prix 220,000. عندنا هاد les ensembles هادوما pour sortie تاع البنات، vraiment présentables بزاف. هادوما عندهم un fuseau من الداخل، من التحت عنده les perles كيما donc في le pull. هاوليك كيفاش يجي هدايا. عندنا le jaune وعندنا هاد la couleur orange. كاين اللي فيهم هاد le cœur وكاين اللي فيهم des cœurs cerises كيما لاو باين في ال jaune. L'âge ديالهم من 3 سنين حتى 8 سنين، 3 سنين حتى ل 8 سنين. عندنا هاد les robes، très belles robes هادوما، يحبوهم بزاف البنات. Alors فيهم elles sont pailletées كاع من الفوق وشويه في travaillées في la jupe. هاملي كيفاش يجوا من اللور. هادوما فيهم plusieurs couleurs. كاين في le saumon، هذا c'est un abricot ماشي saumon، pardon. Donc كاين l'abricot هدايا كيفاش يجي، كاين le rouge، كاين le bleu marine، هذا c'est du bleu marine. هادوما يلبسوا من 6 سنين حتى ل9 سنين. Le prix تاعهم 150,000، 150,000. كاين هاد les ensembles هادو بالشورت، كاين في le gris وكاين هاد la couleur. هادو les deux derniers اللي قعدوا لنا. Alors يلبسوا l'âge de 8، 9. 8، 9. هذا alors دوك نوريكم الشورت تاعو كيفاش داير. هاوليك le short يتربط، عنده les poches، وهذا c'est le haut من اللور كيف كيف. Donc هذا في 8، 9، le prix ديالو 2000 دينار، 200,000. وبقى لنا واحد في le gris également. Alors هذا le gris plutôt مازال كاين فيهم في le gris. L'âge ديالهم. Préfère نقول l'âge هكذاك يعرف le client بلا ما يشقى pour rien. Alors هذا c'est 7 ans وهذا c'est 6 ans. Donc هذا 6 سنين 7 سنين وهذا 7 سنين 8 سنين. كاين هاد les robes هادوما. Alors عندهم من تحت هكذا c'est des robes en t-shirt حتى لهنا، ومن هنايا c'est la toile jean فيها هاد خبيزات العنبر. من اللورهم لي كيفاش يجو تاع الصيف هادو خفوفي sont très باردين. Alors هادوما يروحوا من 3 سنين حتى ل 5 سنين، حتى ل 6 سنين. Donc من 3 سنين حتى ل 6 سنين. Les couleurs لي فيهم le blanc، كاين هاد le bleu وكاين le rose. Le prix تاعهم alors 220,000 يديروا 220. كاين هادي elle est vraiment magnifique، هادي قعدت la dernière، c'est une robe en jean. شوفوا la forme تاعها شحال واسعة هايلة. عندها le col chemisier هنايا، عندها هاد la petite broche تتنحى اللي ما يحبش يخليها، فيها هاد le cordon، les poches من اللور هاي لي كيفاش تجي. شوفوا شحال elle est vraiment évasée. Alors هادي قعدت la dernière، l'âge de 12 ans 12 سنة. Le prix تاعها 360,000 360,000. يعطيكم الصحة كي تبعتونا، نتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله، وكي تدخل سلعه جديدة رانا نقدموها لكم tout de suite. ما تنسوناش بالدعم في القناة والاشتراك ليصلكم في كل مرة ما هو جديد في الأسواق الجزائرية.